دي هو أنا مش حلت الإجابات، ده المسة هتقطعني. أمر الله هروح. أنا أحب السكوتر بتاعي بسرعة. هعمل إيه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. مش هخش بسرعة. فين الواجبات؟ فتشت عليها بالبيت وعصته ما لقيتها. معقول تنط من الشباك وقوليلي يخرب بيتها. صدمة كبيرة. سلام. فتشت عليها بالبيت وعصته ما لقيتها. قولي يخرب. معقول تنط من الشباك وقولي يخرب بيتها. سلام وصدمة كبيرة. فتشت عليها بالبيت وعصته ما لقيتها. ليه يخرب بيتك؟ معقول تنط من الشباك وليه يخرب بيتها.